حبيتي كسره تاع فرينه وتجيك بنينه وكاطو وتتقرمش وماشي معجنه لداخل، ارواحي نعطي لك هاد la recette وشوفي كيفاش طيب، تتحمر الله الله وتجي بزاف رقيقه وبنينه. وقبل ما نبداو ديري j'aime و explore و abonner وخلي لي تعليق شباب. جيبي ليانه نتاعك وحطي فيها الفرينة قد ما حبيتي. انا هنا درت قيس غرفيه هكذاك معمره، يعني قيس خبزه. زيدي مغرف كبيرة نتاع السكر، مغرف صغيرة تاع الملح يعني على شط المغرف، شوية نتاع زيت زيتون عبار تاع زوج مغارف تاع ماكله، تجي بزاف بنينه يا البنات والله صدقوني. شوية la vanille باش تمد لها le goût تاني، وعلى راس المغرف خميره تاع الحلوة. وزيدي الزيت هنايا قيس كاس تاع لاتاي يكون معمر، parce que هنا لازم تجيك شوية مبسسه يعني ماشي ناشفة بزاف. خلطي كلش مع بعضه حتى تدخلي يعني الزيت هذيك في الفرينة نتاعك، ومن بعد هذيك اقعدي هكا تحكي فيها بين يديك حتى تولي لك مبسسه وكيما راهي هنايا في la photo، يعني شاده روحها شوية en même temps مرمله. هنا attention من الماء، زيدي كيما راني ندير انا غير بالعقل، parce que هذه الفطير ما لازمش تجيك مشمخه بزاف، يعني جارية ولا شاده روحها، تجيك طرية لينه في يدك، تتفتح facilement en même temps ما تتقطع ما يصرى لها حتى حاجة. واذا خصاتك في الطمان نتاعها زيدي شوية، اكبليها غير بالعقل قسمه ما تسقمي لها الوجه، يعني غير شوية واحد 5 دقائق، وحطيها تريح 10 دقائق تلايم فيها روحها. ايا من بعد جيبي معاك فوق ال plan تاعك ولا فوق الطاوه هذه تاع اللوح اللي حبيتي، ديري شوية زيت وحطي العجينة نتاعك، ابداي تفتحي بصبعتك مع الاول ومن بعد بالكف نتاع يدك باش تهبطي لها هذاك النفخ، اقلبيها وبداي تفتحي فيها بصبعتك بشكل دائري، يعني بداي بالجهة وقعدي تدوري. من بعداتك اقلبيها ومسحي الزيت من تحتها شوية وعاودي حطيها وكملي الفتيح نتاعك حتى تخرج لك دائرة كبيرة، ما راهي رقيقه بزاف ما راهي خشينه بزاف. هاي كيفاش انا نرفدها الطريقة نتاعي، واللي ما تعرفش ترفدها هكذايا دير في ال papier cuisson. من بعد حطيها فوق الطاجين وسقمي لها الحواف تاعها وجيبي اللمسة الجزائرية اللي هي الفرشيطه وتقبيها كامل، فوتي في الطرف قبل، من بعد حركيها شوية، روحي للوسطاني تقبيها، من بعد حركيها شوية وقعدي هكذا تحرجي فيها غير بالعقل حتى تتحمر لك من التحت. اقلبيها وعلى نفس الطريقة. دوك اذا حبيتيها خشينه خليها هكذا، حبيتيها رقيقه احكمي المهراز ولا هذيك اللوحة وقعدي تضغطي عليها حتى ترقاق، وسمعي لي هذا الصوت في التقطاع، تقرميشه الرقة والبنه تاع الكاطو، ماشي on dirait pas فطير، وبزاف بنينه يا البنات. وبصحتك وما تنسيش ال j'aime.